Système d'équation à deux inconnus. On a la solution par combinaison linéaire. On a deux équations. L'équation numéro 1, 4x moins 3y est égal à 21. L'équation numéro 2, on a 2x ناقص 2y est égal à 10. La combinaison linéaire, il y a les deux équations. Les deux équations de telle façon, غنزيدو ولا نقصو ولا نديرو لا ملتيبليكاسيون de façon باش يكون عندنا لي زيكس هنا 4x هنا يتيغال و 4x هنا باش الا درنا مثلا لا ديفيرونس يمشي ولا y يكون عندنا قد هادشي اللي كاين y هنا تولي عندنا 3y هنا باش 3 و 2 اللي كيتلاقاو فيه 6 هنا كتجيني نديرو هنا اللي هو احسن نضربوه هنا في 2 مثلا نضربو هاد ليكواسيون في 2 باش كتولي عندنا هنا 4x اذا الا ضربنا في 2 باش تبقى كما قلنا باش تبقى ليغاليتي تبقى ليكواسيون سميتو ضربنا على جوج هنا خصنا نضربو دوطر كوتي دو ليغاليتي كما قلنا ليكواسيون سي كوم اون بالونس اللي درتيه هنا ديرو في الجهه الاخرى حتى هو دونك حنا غنديرو هاد ليكواسيون هادي باش نرجعوها 4x بحال هادي ب 4x غنضربو لا دوزيام ايكواسيون فوا 2 حنا عندنا لا دوزيام ايكواسيون عن 2x moins 2y est égal à 10. إذا إلا ضربنا هنا في جوج خصنا نضربوه هنا في جوج ونضربو هادي كلها في جوج. إذا تولي عندنا شنو؟ هادي ليكواسيون نيميرو 2 ماشي. إذا 2 فوا 2x تولي عندنا 4x 4x 2 فوا moins 2 تولي moins 4y est égal 2 fois 10 est égal à 20. Voilà. Notre y, on enlève cette parenthèse. Donc, on a 4x moins 4y est égal à 2. Donc, voilà, on copie l'équation numéro 1. L'équation numéro 1, non. On a 4x moins 3y est égal à 21. هاد ليكواسيون حنا هاد هادي نبدلو ليها لو سين باش سميتو نسميوها نيميرو 4 حيت ولا ترانسفورمي مع ضربناها في جوج لان نديرو ليكواسيون نيميرو 4 دابا هنا ليكواسيون نيميرو 4 تولي 4x moins 4y est égal à 20. دابا حنا اش درنا لا ملتيبليكاسيون ديال هاد ليكواسيون على جوج باش يكونوا نجيبو هاد 4x اللي قلت تكون حتى هي 4x. دابا اش غنديرو علاش بغينا نديرو هادشي هذا باش نانيليو واحد لانكوني نحيدو هاد لانكوني اكس ولا y حنا اختارينا اكس باش انيليو. دابا حنا غنديرو لا ديفيرون نديرو هادي ناقص هادي ناقص دابا نديرو 4x موان 4x نديرو موان 4x موان 4x غيولي عندنا زيرو هنا moins 3y moins 4x. درنا moins كتولي بليس. إذا moins 4y. إذا moins 3y plus 4y est égal plus y est égal à 21. 21 moins 20. 21 moins 20 هي 1. y est égal à 1. Voilà. Donc, ملي كنلقاو واحد لا بارتي de l'équation, d'abord l'équation est simple. Il suffit de remplacer y في n'importe اللي بغيتي ترomplacer في l'équation غادي تلقى هنا مثلا ناخذوا هذيك هذه حتى هي l'équation numéro 2. l'équation numéro 2 2x on a 2x moins 2y est égal à 10. est égal à 10. وعندنا هنا لقينا y est égal à 1. y est égal à 1. دابا هذا y est égal à 1 حنا نبدلو غتبقى y بار سا فالور y égal à 1 غتولي عندنا 2x moins 2 fois 1 moins 2 fois 1 est égal à 10. إذا moins 2 fois 1 هي تولي عندنا 2x moins 2 est égal à 10. وين نرجعو هاد جوج للجهة الأخرى غتولي عندنا اش غنديرو
نديرو زائد جوج هنا وزائد جوج من الجهة الأخرى. إذا تولي عندنا 2x ناقص جوج، نديرو قلنا نزيدو زائد جوج هنا، وهاد زائد جوج اللي زدنا نزيدو حتى هنا، إذا 10 زائد جوج. هاهي زائد جوج هنا زائد جوج هنا. 2x موان 2 زدنا جوج هنا جوج هنا. دابا هادو يسانويل، موان 2 بليس 2 كتبقى لينا غير 2x. 2x إيتيغال 10 بليس 2 هي 12. إذا أشنو هادي إكس إيتيغال إكس إيتيغال كوا؟ إكس إيتيغال 12 ديفيزي باغ، نديفيزيو دابا هنا بجوج وهنا على جوج، غيبقى لينا إكس. 12 على 6 مقسوم على جوج تساوي 6. دابا فوالا لي ريزولتا حنا لقيناهم إكس إيكغيك إيتيغال 1 إكس إيتيغال 6، ولكن دي فيت بلي هنا سيستيم ديكواسيون عندهم علاقة بيناتهم. ما غاديش تكتب إيكغيك بوحدو إكس بوحدو، غنكتبوهم سو فورم دو كوبل. لا سوليسيون نديرو ليها على لا فورم اس. إذا كنكتبو إكس إيتيغال 6 و إيكغيك إيتيغال 1. فوالا هادي هي لا سوليسيون. دابا نرجعو بور ساسيوري بلي حنا ما غلطناش، غنرجعو ليكواسيون في الاول وغادي نرومبلاسيو اكس ب 6 ونرومبلاسيو يكغيك ب 1. الا كان هذيك لو ريزولتا صحيح راه غنلقاو 21 في ليكواسيون نيميرو 1، وفي ليكواسيون نيميرو 2 نلقاو 10. حنا نبداو ليكواسيون نيميرو 1. ليكواسيون نيميرو 1 عندنا سيدي 4x موان 3y إيتيغال 21. عندنا إذا نرومبلاسيو إكس بار سا فالور. إكس يساوي 6 هي 4 فوا 6 موان 3 و إيكغيك أشنو يساوي 1. إيكال أشنا هي 4 فوا 6 6 و 6 12 هي 24. 24 ناقص 3 في 1 ناقص 3 هي 21. هي اللي كاينة اللي كاينة في ليكواسيون إيتيغال 21. دونك ليكواسيون نيميرو 1 اللي جيستيفي. ليكواسيون نيميرو حنا نمشيو ليكواسيون نيميرو 2 عاوتاني نبدلو فيها نشوفو واش ليكواسيون نيميرو 2 شنو هي. 2x موان 2y 2x موان 2y إيتيغال 10. نديرو لا ميم شوز نرومبلاسيو x بار سا فالور. عندنا 2 فوا x 2 فوا 6 2 فوا 6 موان 2 فوا y إيتيغال 1 2 فوا 1 إيتيغال كوا؟ هي عندنا دي إيتيغال خصها تكون إيكال، خصنا نلقاو إيتيغال 10. عندنا 6 فوا 2 هي 12 12 موان 2 إيتيغال 10. سكي إكزاكت. دونك ce qu'on a trouvé est juste. L'exercice terminé.